پانچواں کلمہ استغفار، استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبته عمدا او خطأ سرا او علانیة واتوب الیہ من الذنب الذي اعلم ومن الذنب الذي لا اعلم انك انت علام الغیوب وستار العیوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ذات ہے تیری لامحدود، ہر شے میں تو ہے موجود. ذات ہے تیری